اكله اللي ما يسويها خسران. يا هلا ومرحبا حبايب قلبي، شلونكم؟ يا رب الجميع بخير وصحة وسلامة. اللي ما يعرفني واول مرة دا يدخل هاي القناة حتى يشوف هاي الطبخة، اتمنى تنضم لعائلتنا وتسوي سبسكرايب للقناة ولايك للفيديو حتى تتابع كل وصفاتنا اللي تنزل. اليوم طبختنا هي سمك مقرمش. طبعا السمك راح نقدمه بطريقة ان شاء الله تنال رضاكم، وراح نسوي وياه فرايز او بوتيتا مقلية، وراح نسوي الصوص مالته، وان شاء الله يا رب تعجبكم وتنال رضاكم. تابعوا الوصفة. رجعت وياكم يا غاليين. عندنا هذا السمك طبعا هو فيليه مثل ما تلاحظون. اسم السمك بالانجليزي تلابيا، وبالعربي اتوقع يصيحوا له البلطي. اخواننا المصريين يسموه البلطي، وبغير دول بصراحه ما اعرف شو يسموه. اذا تحبون تقدرون تدخلون على جوجل وتكتبون سمك تلابيا او البلطي وراح يطلع لكم نوع السمك يمكم شنو هو. عندنا هنا طبعا السمكه شلون ما تحبون حجمها تقدرون تسووها. انا راح اقصها بهاي الطريقه. اذا تحبون تصغروها او تعوفوها مثل ما هي ماكو مشكله. طبعا هسه نجي نتبل السمك، وللتتبيل راح نستخدم فقط فلفل اسود وايضا ملح حسب الرغبه. طبعا هسه نتبله كله، نخطه حتى الكل ياخذ التتبيله. بعد ما تبلنا السمك بالفلفل الاسود والملح، طبعا عندنا هنا طحين. راح نضيف السمك للطحين على الوجهين، نخلي له طحين، هذا الوجه وهذا الوجه، ايضا هاي الثانيه. خلي نسويهم كلهم وارجع لكم. طبعا اذا تلاحظون صاروا بهذا الشكل. هسه راح نسوي التتبيله الثانيه للسمك. تابعوا الفيديو. رجعت وياكم بعد ما حطينا السمك بالطحين. طبعا هسه هنا عندنا بهارات. راح نستخدم الكزبره نص معلقه شاي، وايضا عندنا بهارات البصل ايضا نص معلقه شاي، وعندنا هنا البابريكا معلقه شاي كامله، وعندنا الملح حسب الرغبه. هنا عندنا البيكنج باودر نص معلقه شاي راح نضيفه ويا البهارات، وعندنا هنا الصودا. طبعا الصودا اللي هي شكلها مثل الطوز تكون، ايضا ربع معلقه شاي. عندنا بيكنج باودر نص معلقه شاي، والصودا ربع معلقه شاي. هاي كلها نضيفها هنا. كل البهارات والمكونات راح نضيفها هنا. وايضا عندنا طحين. طبعا هذا الطحين اذا تلاحظون كلش ابيض، هذا طحين الذره، لازم تستخدموه. طحين الذره هنا عندنا نص كوب راح نضيفه ايضا. وهنا عندنا طحين عادي، اي طحين اي نوع طحين مو مشكله يمشي. الكميه هي كوب ونص، كوب ونص طحين عادي ونص كوب طحين الذره. ايضا نخطه هنا. هسه نخبط المواد كلها. طبعا راح نضيف مي بالتدرج، نريدها تكون سائل. حاولوا لا تضيفون المي رأسا مرة واحدة حتى لا تصير ويانا كلش خفيفة. طبعا نريدها احنا بهذا القوام مثل ما تلاحظون، هذا القوام كلش زين. هسه عندنا هنا خل ابيض نص معلقة، وهاي النهاية بهذا الشكل مثل ما تلاحظون. هسه اجى وقت التقلاع حبايب. مثل ما تلاحظون هذا الصوص اللي سويناه او التتبيلة. ناخذ قطعة من السمك نخليها بهذا التتبيلة. بعد ما شوية تنزل من التتبيلة ننشفها من التتبيلة شوية. هسه نخليها بالطحين. هسه عندنا الزيت حامي رأسا نخليها، وايضا وحدة ثانية.
نقليها. إذا تلاحظون هنا عندنا فرايز نقطعيها أو بوتيتا، نضيف لها ملح حسب الرغبة. هسه راح نقليها. نضيف الفرايز. رجعت وياكم حتى نسوي الصوص للسمك وللبوتيتا او للفرايز. طبعا عندنا هنا 3 ملاعق لبن اللي هو الزبادي. نضيف ملح حسب الرغبة، وايضا هنا عندنا نعناع، نص ملعقة نعناع نضيفها. وهنا عندنا فص ثوم، طبعا راح نهرسه نخليه هنا. بعد ما نخبطهم شوية عندنا هنا حليب، نضيف شوية حليب مثل ما تلاحظون. هذا القوام اللي اريده. هذا الصوص جهز ويانا. يا هلا بالغاليين، رجعت وياكم بعد ما خلصنا الطبخة وشفتوها شلون طلعت. هسه راح نتذوق وانطيكم تجربتي واقول لكم شلون طلع طعمها. طبعا مثل ما تلاحظون القرمشة مال السمك حلوة. ملاحظة صغيرة، طبعا انصح كل واحد يستخدم هذا السمك التلابية لانه يستوي بسرعة. السمك مو تقولون مثل باقي الاسماك اللي تطول ساعات يلا تستوي، هذا السمك بس يشتم النار يستوي. فلهذا السبب انا استخدمته، لانه مثل ما تعرفون عندنا طبقة خارجية على مود لا تحترق، فيراد لها السمك يستوي بسرعة. فانصح تستخدمون هذا السمك. خلنا نذوقها ويا الصوص. اكله اللي ما يسويها خسران. اللي هنا انا حبايب اني اترككم واروح اخلص اكلي. ربي يحفظكم ويبعد عليكم كل شر. اتمنى اللي ما مشترك بالقناه يشترك، يسوي سبسكرايب للقناه ولايك للفيديو، وانتظر تعليقاتكم. واتمنى تقولوا لي شنو رايكم بهاي السمكه. تحياتي وحبي لكم، اخوكم الشيف ليث. مع السلامه.